السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو جديد نبداو بصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة وازكى التسليم. مرحبا بكم فيديو جديد. جيت ن partager معكم التقضيه ديال هذا الشهر هذا وكرتونه ديال رمضان في وصلت، يعني في هذا الشهر هذا صافي ساليت الكرتونه بهاد التقضيه اللي زدت فيها، يعني تهنيت من التقضيه ديال رمضان ان شاء الله الرحمن الرحيم. يعني واحد المجهود عملناه مجموعين، كنتمنى نتوما تكونوا استفدتوا. يعني في هاد ال5 شهور بديناها في شهر 10، 11، 12، 1، ودابا هذه التقضيه ديال شهر 2. عاوتاني خديت شي حاجات كانوا باقي ناقصيني في كرتون رمضان. يعني رمضان الحبيب ان شاء الله يا ربي غادي نكون مهنية من الجهة ديال السخره ديال رمضان. اولا غنبدا لكم بالتقضيه ديال هاد الشهر هذا، يعني فبراير، يعني شهر 2. الحاجات اللي ما هتشوفوهمش هنا في التقضيه راه ما خديتهمش حيت باقي لي منهم. اول حاجة بديت بشكاره ديال الطحين ديال 25 كيلو، دخلتها للكوزينه. مع دابا ملي كنكون كنتقدى هذا يومين 3 ايام و4 ايام السخره شي مات كندخلها للصالون، ماشي مشكل. 25 كيلو ديال الطحين ديال الفرص ديال دايما ديال الكاطو شريتها ب 100 درهم. وشريت هاد الدقيق ديال الزرع الكامل، يعني الدقيق القمح الكامل هذا بحال اللي شفت الشهر اللي فات ب 38 درهم. شريت هاد الشعرية ديال السفه، خرجت غزاله صراحة الشهر اللي فات، حتى دابا خديتها. هذه فيها كيلو وبلاستيك ديال ال poubelle. بالنسبة للمواد النظافة ما شريتش بزاف ديال الحاجات ديال النظافه، حيت الصابون ديال الاواني كنت حضرته بيدي معكم. غنخليكم ان شاء الله في صندوق الوصف الرابط ديال فيديو ديال الصابون ديال الاواني باش كيطيح اقتصادي، يعني دابا مهنية من جهته. شريت papier cuisson، هاد الورق ديال الطهي. في هاد العطلة اللي دازت كنت في طنجه، واحد الخزين تمايا كيبيعوا ناقص الثمن في درادر، الناس اللي كيعرفوا طنجه. ال papier ديالو كبير بزاف، يعني كيخرج جوج طاوات moyen، طاوس ديال الفران الكهربائي، الفرن الكهربائي، يعني هذا كتقسمو على جوج، ولا عملتيه كامل كيجي قد الطاوه ديال الفرن الغازي. هذا واخا زادو فيه كيبقى اقتصادي، يعني كان كيعمل بنصف درهم، دابا كيعمل بدرهم يعني واحد. شريت هنايا 50 حبه ب 50 درهم، غنتهنى بحال اللي شريتو عام الاول كان داخل رمضان. سبحان الله بحال البارح، بحال تقول البارح، شد عينك وحل عام داز. ها هي 50 حبه كدوز لي العام. هنايا جوج paquets ديال الملاح. بالنسبة للتمر هنايا شي كيلو لارب، كيلو لارب هنايا هذا ديال 20 درهم الكيلو اللي كنشري دائما، اللي كنشارك معكم دائما. هنا كيلو لارب ب 15 دراهم. باقي غادي نشري ان شاء الله طبعا التمر ديال رمضان، يعني هذا غير ديال الاستعمال ديال هذا الشهر هذا، هذه التقضيه ديال هذا الشهر. هنا قهوة 4 كيلو، هذه ديال 120 درهم الكيلو، 4 كيلو ب 30 درهم. تركيا الذرة هذه ديال 14 دراهم، هنا نص كيلو 7 دراهم. dentifrice هذا اللي كبير. نص كيلو ديال العدس الحمراء، هذه كنستعملها بزاف انا في الشوربات. هنا عندي 4 كيلو ديال الزبيب، هذا ديال 40 درهم، 4 كيلو ب 10 دراهم. نص كيلو ديال المكرونيه، هذه ب 12 درهم كيلو، نص كيلو ب 6 دراهم. هنا نص كيلو ديال العدس 18 درهم كيلو، هنايا 9 دراهم. هنايا نص كيلو ديال الروز الصفر، هذا ال bonne qualité ديال 20 درهم كيلو، هذا نص كيلو هنا ب 10 دراهم. هنايا عندي كيلو ديال السميده صفراء وكيلو ديال السميده بيضاء، هذه ب 10 دراهم وهذه ب 5 دراهم، يعني 15 دراهم. ومشيت نبيع جبت 3 ديال الكيلو اخر، 3 ديال الكيلو هذه ديال السميده ناقصه ثمن بالنسبة للثمن ديال بصراحة عندهم بزاف الحاجات فيهم الثمن مزيان. اول مرة غنجرب ان شاء الله بهذه الماركة ديال المزية، هذه ب 26 درهم 3 ديال الكيلو. بعدا 26 درهم على 15 درهم 41، على اساس يعني شريت 5 الكيلو ديال السميده، يعني تكفاني لهذا الشهر هذا ون رمضان طبعا ان شاء الله يا ربي. يعني هادو داخل، هذه داخله مع التقضيه ديال رمضان وهذه داخله مع التقضيه ديال هذا الشهر. صافي هنا عندي واحد paquet الخميرات ديال الخبز. بالنسبة للاقامه، كنشريها يعني كنطحن على يدي. هنايا طحنت 4 كيلو ديال السكينجبر، 4 كيلو ديال الخرقوم، 4 كيلو ديال اليبزر يعني فلفل اسود. هنايا عندي كيمون. كيمون البلدي والرومي، من 4 كيلو 4 كيلو على حسب. هذا البلدي غالي ب 120 درهم الكيلو، وخديت 4 كيلو من هذا الرومي ب 100 درهم، 100 درهم، هذا ب 80 درهم الكيلو، 4 كيلو خديت منه. باقي لي واحد بحال نص ربع تقريبا هذاك ديال البلدي، غنخلطهم كاملين غادي نطحن. هنايا 100 غرام ديال قرفه عود، قرفه عود هذه بلديه، غنحتاجها باش نعملها في العسل. ديك المرة شاركت معكم العسل ما كانش بقى في قرفه عود، عندي غير بودره. ها هي هذه البلدية اللي كتمن 60 درهم، يا اخرى الرومية اللي سيغار هذيك كتمن ب 120 درهم الكيلو، ورغم انها رومية هذه اللي بلديه ب 60 درهم. شريت هنايا 40 غرام ديال خدنجل. ان شاء الله يا ربي فيديوهات القادمة، فيديو اللي ماجي ولا اللي موراها نشارك معكم. Attends maman, va jouer là-bas, va jouer là-bas avec Mohamed. Merci مريم. هاد الخدنجل غنشاركو معكم ان شاء الله يا ربي في الاقامة ديال الدجاج. انا غنشارك معكم فيديوهات القادمة، اما اللي ماجي اما اللي موراه. كنطحنوا مع قعقله وبسيسه ونويويره ليزر بياض، قرفه، قرنفل، مسكه الحرة، اللوز، المهم بزاف ديال المكونات كاين، وزعفران شعره. وهذه نويويره، نويويره هذه كتمن 250 درهم الكيلو، خديت غير 50 غرام، مشي 13 درهم هذه 50 غرام 13 دراهم. وهذا هنا 40 غرام كتمن هذه ب 150 درهم الكيلو، 40 غرام جات هنايا je pense شي 5 دراهم و50 فرانك، شي 5 دراهم ونص. ندوز معكم التقضيه ديال بيم. بالنسبة لبيم هادو خديتهم من بيم ديال طنجه، عاملين الصلاة على النبي، عاملين هادو بثلاثة. دابا هي هادي كتسمى 5 دراهم، هادي 5 دراهم، وهادي 7 دراهم ونص، يعني 17 دراهم ونص. انا شريتهم ب 16 دراهم ونص، يعني ناقصين درهم، وعاد معاهم الرايب gratuit. يعني هاد ال pack هذا كيجي هيدا. شريت جويجات هادو، وحده نهار التقضيه ديال شهر جوج الشهر هذا، وهذه ديال رمضان ان شاء الله. بالنسبة للسكر سنيده، فيما كنمشي نبيم اولا المرجان كناخذ هذا الرقيق ديال الميكا، شي ماتات بلاستيكه ما كيكونش عند البقال، كيكون غير ديال القرطاس، وهذاك القرطاس كيخرج الحبوب ديالو غلاضين حارشين بزاف. هذا كيكون رقيق بزاف رقيق، يعني كيعجبني هذا. عليها ملي كنمشي للمرجان ولا نبيم كناخذ اما 3 4 شي مرات كناخذ حتى 5. هنا خديت 3، يعني هيدوزو دابا هادو كيدوزو هاد 3 يقدروا يدوزو حتى 3 شهور. بالنسبة لقالب السكر هذا خديت جوج باش نعمل العسل ان شاء الله يا ربي. بالنسبة للفروماج كنستعمل هاد غاستروميكست ان شاء الله يا ربي. باقي كخصني ناخذ طبعا، يعني هذا واحد ما كافيش. دابا خديت pour l'instant غير هذا، غير وحده، هذه ب 58 درهم. هذه السخره هنايا مخلطه، كاينه من مرجان ديال طنجه، كاينه من بيم طنجه، كاينه هذه بيم ديال طنجه. وهاد السكر والسميده والزيت من بيم ديال العرايش. هذه كنا مشينا لمرجان ديال طنجه وجبرتو عاملين غير 6 دراهم، ولات من 7 دراهم ونص، خديت وحده. الزيت هذا الماركة هذه شحال هذه كنت كنشريها، عييت نشريها، ومؤخرا بقيت كنشري غير من عند الهري، ولكن دابا بيم عاملين لها غير 73. الهري عامل الزيت اقل زيت كاينه ب 75، وكاينه اللي ما كتخرجش حتى فيها الريحة مزيانه. هاد راويه مجرباها فيها الريحة مزيانه. شريت جويجات 73 درهم الوحدة، يعني 146 درهم. هذه تقضيه ديال شهر جوج، وهذه تقضيه اللي كانت نقصاني في الكرتونه د رمضان ان شاء الله. بالنسبة للدقيق ها هو ديال 25 كيلو، التاريخ ديالو باقي حتى شهر 8. هذا 25 كيلو، يعني هذه نقضي به هذا الشهر ورمضان بحول الله. وهي التقضيه اللي كانت عندي في كرتونة د رمضان. هي عاد جبدتها من البلاكار. 4 ديال التون، جوج ها هما، جوج ها هما، جوج. وهاد vermicelle كتحتاج بزاف الشهيوات، سنيده، جوج كورطه ديال القهوة، جوج اتاي، الزيت. عندي هنايا 2 يترو، 2 يترو هي 4، ويترو غادي ناخدو من بيدونه ديال هاد الشهر هذا باش تكون عندي 5 يترو ديال رمضان ان شاء الله يا ربي، كيف ما وعدتكم نهار اللي بديت معكم كرتونة ديال رمضان. ان شاء الله يا ربي الشهر اللي ما جات تكون السخره خفيفة عليا وعلى مول الدار. الله يحضر البركة في الرزيق ديالنا وديالكم، ويحضر البركة في مول الدار، ويعاونهم علينا وعلى وليداتنا. في الاول رمضان ان شاء الله ربي تكون السخره خفيفة، غير شي قهيوه، شي حاجة ديال الفروطه، وكتبقى طبعا اللحوم والدواجن الاسماك. هادشي هذا هنكون مهنية منه، السخره ديال الهرا نكون مهنية منها ان شاء الله يا ربي. ندوز معكم التقضيه ديال السفوف. تعمل سيبوره. بالنسبة للسفوف كاينه وحلتيها. بالنسبة للوز هذا ال qualité ديالو ماشي زعما بلدي، ديال 120 درهم ولا 110 درهم، هذا كيعمل 90 درهم. كاين اللي كيبيعوا ب 88، كل واحد شحال كيبيع رزقو. طنجه 88 87، وعادك صغيور على هذا اللي في طنجه ب 87 و 88. ما خلينا فين سقسينا في فندق الزرع، فندق شجرة، في درادب، بني مكاده، عاملين له اقل ثمن 87 او 88، وصغيور على هذا. هذا ديتهم عند واحد السيد هنايا ب 85 درهم الكيلو. باقي ضروري كنبقى خصني نزيد على حساب. هنايا خديت غير 2 كيلو، وهذه يلاه تكفاني نصفوف. طبعا خصنا اللوز كتجيبها كتحتاج نعملو بريوز د اللوز ولا شي حاجة. بالنسبة للزنجلان خديته من طنجه. هنايا عندنا هذا البلدي اللي مزيان، عندنا ب 46 درهم، عندنا ديال 40 درهم، الحق ناقص ال qualité ديالو. هذا خديته من طنجه، خلاه لي ب 38 درهم. غنوريكم في يدي، ما عرفت واش يبان لكم. بلدي غزال ما فيهش النقا بزاف، الحق ضروري هادي تغسل، ضروري هادي نقيوه ضروري، واخا يقول لك منقي خصك تعاودو. هنايا خديت 3 الكيلو، 2 كيلو على حساب السفوف، وكيلو على حساب الشباكيه. تجيب نعمل بريواز ديال الكاوكاو، حتى هما كنعمل فيهم شوية الزنجلان والتزيين ديال الشباكيه. تجيبها المهم تحتاج نقول زعما من هو 38، من هو 38 درهم. انا ناخذ كيلو زايد، ما نعرف نوقف عليه. بالنسبة للسفوف انا نستعمل فيه الفرص والزرع والشوفان، ضروري كنعمل كيلو الشوفان مع كيلو الزرع مع 2 كيلو ديال الفرص. ان شاء الله نخلي لكم في صندوق الوصف الرابط ديال الفيديو اللي صورت معكم السفوف ديال عام نول، جا غزال غزال كلشي شكرو. عملت فيه بحال هكذا كيلو ديال الشوفان مع كيلو ديال الدقيق الكامل و2 كيلو ديال الفرص. سكر ثقيل بلاتي. هذا انا غادي نقول لكم شنو هذا. هنايا عندي كيلو ديال كاوكاو رومي، هذا ب 28 درهم، كيعجبني نشري القشرة ديالو. انا بيدي كنسلقو، كنخليه بالليله كاملة كينشف، وعاد كنقليه. كنقليه ماشي في الزيت، في يعني كسرونه عامرة بالزيت، غير كنفرشو في الطاوه وكنفزقو شوية زيت، واحد المغرفات كبارين ولا 3، وكندخلو الفران. كيجي بحال اللي مقلي، ما كيضيعش الزيت. في نفس الوقت هو بدو ديك الزيت ديالو اللي كيطلق، الزيت ديالو اللي كيطلق كيبقى فيه. هنايا نافع البلدي 4 كيلو، الصوجه 4 كيلو، كتان زريعه الكتان 4 كيلو، الا حتى هو 4 كيلو، حبه حلاوة حتى هي 4 كيلو. هادو حبه حلاوة نافع بلديه كيعملوا 80 درهم الكيلو، بحال نفس الثمن 80 80، يعني 4 كيلو ب 20 درهم، 4 كيلو ب 20 درهم. هادو واقيلا شي 24 درهم كيعملوا الكيلو، واقيلا 24 درهم، يعني 4 كيلو 6 درهم، 4 كيلو 6 درهم، 4 كيلو 6 درهم. هنايا بالنسبة للكوزه كناخذ الكمية كثيرة، ملي كتجبر عنده qualité جديدة، ملي كيكون هيدا داخل العواشر كيجيبوا حتى هما سلعه جديدة باش كتعزل بيدك. هكذا الحبة، كل حبه بوحديتها. هذه خشيت هنايا 15 حبه، حيت دابا ماشي غنستعملهم غير في السفوف، نستعملهم في الشباكيه، نستعملوهم في المقروط، غنستعملها في la sauce béchamel، سواء كنت غنعمل بها كغاتان ولا كنت غنعمل بها les quiches. المهم الكوزه ضروري منا في الدار. شريت هنايا 15 حبه، 15 درهم. بالنسبة للمزهر. ومسكه الحرة نسيت بغيت نجيبها. بالنسبة هذا المزهر، ها هو الزهر البلدي المقطر الحر، الزهر البلدي الحر المقطر. هذا وصيت عليه، جابوه لي من فاس la famille، كانوا سافروا في شهر 10، كانت حنا عندنا الشتا ما قدرتش نسافر معاهم. والزعفران شعره، الزعفران الحر ها هو انت، حيت كيبان لكم بلدي، هذا ضروري منه في الشباكيه. الريحة ديالو وصلت لعندي حتى هنا، تبارك الله شحال كبر. والمسكه الحره، هاد المسكه الحرة غير هاد شوية 50 درهم هنايا، 50 غرام، كل 10 ديال الغرام ب10 دراهم، ولكن حره، يعني كتعملها في دقمك كتجبرها بصح كتمسكه، كترجع مسكه. هاي كتاخذ واحد الحبيبه، لو بغيتو تجربوها في عند العشاب، كتعملوا حبيبه في دقمكم، كتبقاو تمضغوها، الا جات بحال المسكه، بحال العلك اللي كناكلو، راه مسكه حره. الا بقات كتفرتت لكم في دقمكم، كتفرتت يعني جات بحال الرمال ولا بحال السميده، ما بغاتش تتجمع، ما بغاتش تتعلق، راه مسكه ماشي حره. هنايا قلت لاختي جيب لي 5 غرام، لا كل غرام ب10 دراهم، 5 غرام ب50 درهم. وزعفران شعره، وهذا غيترو هنايا فيها القرعة فيها يترو ب50 درهم. هاي المسكه اللي بقيت كنمضغ في فمي، شوفي كيفاش كترجع كتعلق بحال المسكه. وهاد الوقيته اللي مضغت فيها مسكه تفكرت الزبدة، خديت 4 ب30 درهم، يعني 7 دراهم ونص الوحدة. هادو مع التقضيه ديال هاد الشهر باش نعجن بهم طبعا الشباكيه، يعني كيلو ديال الطحين كياخذ لي 4 كيلو ديال الزبدة. نخليكم عاوتاني ايضا في صندوق الوصف الرابط ديال الفيديو ديال الشباكيه اللي بغات تفرج الفيديو. والزبده ديال كونغا هذه عاد خديتها من الثلاجة، كانت عندي كنت نزلتها في الثلاجة ب21 درهم. ال paquet ديال البيض، البيض عامل عمايلو بدرهم و65 فرنك، يعني جوج بيضات ب3 دراهم و30 فرنك، ياك هيدا كيجيو. المهم هاد ال paquet كاملة ب48 درهم، عشنا وشوفنا. المهم هنا كون وصلت معكم نهاية la vidéo. بالنسبة للطريقة ديال التنظيم ديال التقضيه بلا ما نشاركها معكم هاد المرة، شاركتها معكم في فيديوهات يعني قبل هادو، نفس الطريقة نفس المنظمات، ما عنديش الجديد. يعني غادي نعمل التقضيه ديالي بحال كل شهر في المنظمات ديال البساط العاديين اللي كان نستعمل ديال دايما، والتاويل غلب التجارة. يعني اهم حاجة الحاجة تكون نقية ومتوله، وكل واحد خيره في دارو، كل واحد رزقه في دارو، وعواشركم مبروكه، والله يرزقنا ويرزقكم من نعيم الدنيا والاخرة. واللي مدين، الله يعاونو على الدين ديالو، واللي عنده الله يزيدو. وعواشركم مبروكه، وكنتمنى ما تنساونيش من اللايكات ديالكم والكومونتيرات زوينين باش تشجعوني نكمل معكم في هذه المسيرة. هذه صعيبة شوية، البداية دايما صعيبة في اي خطوة عملتيها، اي مشروع، اي فكرة بغيتي تبقى في حياتك، البداية ديالها كتكون طبعا صعيبة، ولكن ان شاء الله يا ربي نتمناو من الله يكون القادم اجمل. الى فيديو قادم ان شاء الله، مع الف سلامه، السلام عليكم.